أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت. الذي خلق الموت. الذي خلق الموت والحياة. الذي خلق الموت والحياة. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. नून की पेश को और गोल करें और होंठों को गोल करें. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. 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 पढ़ें. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. लाम साकिन को ध्यान से पढ़ें. फिर से. ज़बानी. ज़बानी. الذي خلق الموت والحياة
शुरू से तबारक अल्लज़ी